انا طلعت، بقات هذيك البوصه راه هي، من بعد شي شوية ديال ال faux plat عاد باش الهبوط شوية. الطبيعة هنا خلابة، الله يبارك. زكريا زكريا. حنا دخلنا لوادي فرطن اللي هو هذا، واخا لقينا فيه الماء قليل ماشي بحال العام اللي فات. كراتها معايا خلينا باش كتغدي ديالنا. هذا هو وادي فرطن، هذا هو وادي فرطن. نوريكم الماء، تشوفوا الماء، لان العام اللي فات كانت جات واحد الحملة ديال الماء، دات واد فاض الواد ودا المهم ما خلاش داكشي مقال، ومن بعد جا الماء قليل. شتي هو الماء نقي، ما نقي ما شاء الله، ولكن كان هذيك البلاصة راهي كنا كنعومو فيها تما، كاينه كان فيها الفوندو بزاف. دابا تقريبا ما فيهاش حتى نص متر ديال الفوندو. ويلاه المهم ندوزو في هاد الليلة هادي ان شاء الله، وغدا باغي نهبط لواد سميتو لواد القنار. مازال واد القنار فيه الماء مدفق. ودي فرطن زوين تا هو، انت calme، ما فيه لا صداع لا والو، اللي بغى يتسولاجا مع راسو ما باغي لا تبرزيت لا والو. هاد البلاصة هادي راه احسن، هي احسن بالله. المهم دابا نتسناو على تحيد الشمس، نضربو les tentes ديالنا هنا، ندوزو هاد الليلة هنا ان شاء الله، وغدا راه ان شاء الله نوضو مع الصباح ونشدو الطريق لواد القنار. بقات مع شي 30 كيلومتر اللي بقات، ولا 33 كيلومتر ان شاء الله بحول الله. يلا اللهم يسر. اخوان سلام الله عليكم. بعد ما جينا لوادي فرطن، جينا عند عمو هوايا، انا مع الصدفة لقينا موجد لينا واحد الطويجين الله يجازيه بخير، ها هو طويجين ديال الشطون الله يبارك فيه. معايا واحد تمساح، تمساح حصان دريس، تمساح. انا عمو تبغي تبان معايا؟ شكرا الله يحفظك. تبغي تبان معايا؟ كيفاش؟ تبغي تبان معايا؟ ماشي مشكل دياني، شكرا لك. السيد ها هوايا، كاميرا ها هوايا اللي هبط لوادي فرطن يجي، راه هو الدار ديالو هو اللي مقابل هنايا. راه زعما كاين داك الشيء نقي وزوين، واللي بغيتوه موجود. شكرا. زعما كاين راه بدون استثناء. شكرا. الله يعمرها دار. جينا لقينا بحال اللي تقول حنا مطيبين والله. الا يلاه دخلنا مسكين لقينا موجدوا لينا، مشى مسكين جاب مناضه، جاب الماء، كلشي كاين خير موجود هنا. الماء نقي، اللي بغى يجيب العائلة ديالو وليداتو يجي هنا. والله العظيم الا واحد الجو sentimental، اللي بغى يرتاح دماغه ويتفورماطا يجي لهنا بلا صداع بلا داكشي ديال الاوباش وداكشي راه ما كاينش هنا. هنا كيجيو عائلات نقي، بلاصة نقية زوينة، اللي بغى يجيب مو ويجيب وليداتو وداك الشيء ويجي هنايا. هو راه كاين شوية الطريق، راه اللي بغى يجي. راه خصها تكون عنده الطوموبيل الصراحة ديال الله، هذا هو اللي كاين. جاب مو وباباه وجا بين يومين وهناك لقيتو فين لقيتو تما. ياك والله الا هو يماه وباباه هو واحد خير ليه. عنده صغير. الله ينفع. يلا بصحتكم. يلا يعطيك الصحة عمو. انا من بعد ما خرجت من وادي فرطن جيت شديت الطريق واد لاو، الطريق ديال تطوان، الطريق ديال واد لاو بقات هي هذيك، راه هي بقات هي هذيك rond-point، هذيك الطريق ديال واد لاو، وهذه كتدي لتطوان طنجة. من بعد ما شبعنا الشتا لان السحاب راه الضبابه، الشتا الدنيا كلها تما كاينه ضبابه، كانت الشتا بدنا الليل كامل وحنا كنصب علينا الشتا، عطاونا باردين. شنقول لك واحد التكرفيصه ما كناش معولين عليها. المشكل هو ملي كتنعس كيكون الحرارة، كيكون الحال سخون، كتنعس سخون كتكون في واحد الصاد وكتبقى تبرد. دابا المشكل هو ملي كتنعس كيدخلوك البرد في عظامك. والله الا واعر هادي، كيدخلك البرد في عظامك. الصباح كتنوض مبلوكي، اما ظهرك اما كرشاك اما ما قادرش تنوض. والحمد لله شنو نقول لك، من صبات بعدا كاينه شوية الشتا صابه مزيان، كتنشنش ولكن رقيقه، لان السحاب من هنايا انا ما كاينش السحاب، كله غادي في منطقة جبلية ليها. دابا انا غادي نشد الطريق ديال تطوان اللي هي هادي ان شاء الله بحول الله. هذا هو شاطئ واد لاو، حنا وصلنا للقمه ديالو الفوق. انا ما هذه الطريق الا بغيت تهبط ليه راه l'indication راه هي شاطئ واد لاو، اللي بغى يهبط الطريق اللي من ليها كتدي الشفشاون كتدي الحسيمه. هذه هي الطريق اللي كتهبط ليه من حدا هاد ال réseau، اللي بغى يهبط ليه راه هو هذا. عاوتاني كاينه الدخلة ديالو عاوتاني مالي راه مدينة ديال واد لاو، راه شتا كاين دوك الديور راه بيضين، ما توش مع الضبابه ديال الطوفان ليه حيت كيحرقوا شي قواعه شي واحد الريحة كريهة جدا. هذه الشتا شنو صافي البحر ديالو ها هو زوين، بحر ناضي. عاد مازال عندنا الطريق راه يكون طالع، هاي طالعه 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 حتى توصل لتطوان ان شاء الله. الطلوع ديال بصح وهذا قربت تسالي. الشاطئ ديال الزا، انا وصلت شاطئ الزا. بالك هو شاطئ الزا خدت تطوان على طريق ديال واد لاوي. ومن بعد غادي ندخل واد لاوي ان شاء الله، تطوان ان شاء الله. المهم غادي نشوف، انا ما كرهتش نهبط بحالاتي بركة، الله يجعل شي بركة. علاش؟ لان الجو مشقلب، اشوف الجو كي داير، السما كي دايرة مضبطه. الجو ماشي هو، السما مضبطه، لكن نمشيو لتطوان ان شاء الله ونشوف لنا شي حاجة. نعتق بعدا كاينه باقي المادة نتغداو، وديك الساعات السلام عليكم. مرة أخرى فيديو أخرى إن شاء الله، شي خرجة أخرى إن شاء الله. لأن هاد الخرجة هادي ما درتهاش طويلة، ولكن فيها الطلوع بزاف وفيها تمارة، فيها العذاب والريح. خرجنا شوية هاد العام، خرجت معطل شوية، ما خرجت شهر 8، لأن خرجت في واحد la station شوية اللي بدا كيبرد الحال، لا الريح، الشتا. البارح ربطني في الشتا والله العظيم انا ظهري دابا راه ضار، لأن ديك البرودة كاملة ديال ديك الشتا كاملة نعست واحد ال gazon طونتيت فيه، ديك البرودة كلها طلعت ليا مع ظهري. على الصباح تحرك البرد، ولكن ملي كيكون الناس ما كيعرفش اشنو، ما كيعرفش مازال شنو هو بالليل شنو كيصرا فيه. ناس النعاس كله، والحمد لله كلشي على تمام وكمال لله. لا غادي ان شاء الله مازال الطريق اللي جينا معاها هي طلع هبط طلع هبط طلع هبط، طلع ديال 5 كيلومتر 4 كيلومتر 3 كيلومتر حتى كطلع، ولكن طلوع قاصح. ما صورتش طلوع كامل لان ما عنديش كيفاش غادي نشد مع الثقل، ما عنديش كيفاش غادي نشد ال guidon، يقدر يدور ليا ال guidon طيح ليا كاميرا ولا شي حاجة، ما بغيتش ندير له risque. ما صورتش شي بلايص اللي هما فيهم الطلوع، ولكن ماشي كلشي. الحمد لله. ولا وقفت عند، نقول لكم ولا وقفت عند واحد القهوة تما كاينه، وشاد ال GoPro في يديا بحال هكايا، وجيت عنده واحد كنت باقي ما شاربش قهوة، يلاه جيت من خرجنا من ال camping ديال وادي فرطن وتوصلنا حتى فتنا واد لاو، يبان لي واحد قيل عنده واحد triporteur جنب ديال واحد قاعة استراحة، بلاصة استراحة. جيت عنده قلت له عطيني شي صوب لي شي قهيوه، ال GoPro كيسوس هذيك البريصه ديالو، ديك الصاله اللي كيدير فيها القهوة كيسوس فيها في واحد الكارو، وانا GoPro مقاده مع داك الكارو. هو يقول لي، قال لي لا، قال لي اش قال لي شنو كدير؟ قال لي كتصور، قال لي كتصور في سميتو، كتصور ليا في الطارو. علاش تصور ليا في الطارو؟ قلت له واش ضرباتك الغيرة على طارو ولا ضرباتك الغيرة على راسك؟ تنكون كنصورك انت باش هضر، اما واخا نكون كنصور في طارو ماشي مشكل. قال لي انا ما بغيتش نبقى نكريتيكي معاه بزاف، عرفتو بان قال لي لا اسمح لي ملي كيكون الجو بحال هكا وكنكون مشقلب، قلت راك مشقلب شحال هادي انت مشقلب، انت كتهين واحد الانسان بلا ما تعرف اشنو كيدير. ولهذا صافي خليته بقى كيهضر، خديت من عنده قهوة، خلصت وزدت بحالاتي، شربت قهوة وزدت بحالاتي. هو اللي كاين. دابا ان شاء الله نستراحوا واحد شوية، باقي ما صليتش الظهر ان شاء الله وصلنا دابا هنايا باش نبقاو وصلنا، غادي ندوز لتطوان ان شاء الله. يلا اخوان نتلاقاو، السلام عليكم. هذا جالي دابا انا وصلت للمحطه ديال تطوان باش غادي نركب ان شاء الله. ما لقيتش حتى المركوب تا هو باش غنهز بشكل مشيت لكازا ما كاينش، كاين دابا حتى للرباط، من الرباط عاد باش غادي نشد عاوتاني الكار لكازا. خير ان شاء الله، اللهم يسر. المدينة ديال تطوان هي هذه اللي ما عمرو شافها، اللي ما عمرو شافها كتميز بهاد الجبال ديالها الرائعة زوينة، ولكن الجو اليوم راه مضبب لان ما كيبانش مزيان. هادو هما الجبال ديالها راه هما المدينة هي هذه. وانا في المحطة دابا، في قلب المحطة كي كنترشارجيناهم في الكار. صافي وحنا غادي ان شاء الله هذيك 5:30 ال car غادي يدير ال départ. يلا نتلاقاو معكم في شي vlog اخر ان شاء الله بحول الله، مورا رمضان ان شاء الله بحول الله. يلا السلام عليكم الاخوان، وسمحوا لينا بزاف.